بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن يا رحيم يا رحيم. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما. الله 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 الله. أحسنت. جميل جميل. الله يزيدك. وكذلك نجزي المحسنين. نعم الله الله. اللهم اجعلنا منهم. نعم فتح الله عليك. الله الله الله. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله. الله الله الله.